بعض المواقع من حول العالم طبيعتها كده تحسها مواقع لتصوير أفلام رعب، وأسواها اللي كانت مسكونة من قبل بشر وكذا انهجرت عشرات السنين كذا، فأنت تحس كذا تعطيك أجواء الأبوكاليبس أو اللي كذا اللي هي فيه زومبيز الآن. وتخيل إنه بعض هذه المواقع تكون مدن كاملة. معاكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم أشهر 10 مدن مهجورة من حول العالم. قواعد نسجلها في دفتر عشان الكل يفهم التصنيف والترتيب. رقم 1 اعتمدنا على كبر ومساحة المدينة المهجورة. رقم 2 اعتمدنا على التنوع. وعشان يوصلكم جديد المراتب اهجر السبسكرايب، اسحب على الجرس، وامسح ذكرياتك باللايك والشير. في المرتبة العاشرة مدينة كراكو الإيطالية. المدينة الإيطالية هذه يعود تاريخها لعام 540 قبل الميلاد، وياما حصل فيها مشاكل وحروب بين الملوك وأهالي المدينة على مر الزمن. ومع بداية 1970 الحكومة الإيطالية بدأت تقنع أهالي هذه القرية إنه يا شباب ترى اسمعوا، المباني مبنية يعني ممكن تطيح، خاصة إن أنتم على جبل وفي زلازل مرة قوية، فيعني أنا نصيحتنا أنكم تخلوا المدينة. السكان كانوا مرة صاملين كذا، ما حنخرج أبدا منها لو إيش. ماما مية بيتي ما تبعني نخرج عشان تاخذ البيت أنت إيطاليانا. ويا حبيبي يضرب ذاك الزلزال عام 80 ويدمر له كذا أكثر من بيت في المدينة، وحتى كذا حوالين المدينة يعني اتضرروا. بعدين فهموا إنه فعلا لازم نخرج من هنا يا شباب الآن. ومن وقتها والأكثر من 40 سنة والمدينة هذه مهجورة، معروفة باسم قرية الجن أو الجوست تاون، من كثر ما هي إيش كذا، ما في ولا أحد كذا، مدينة كذا كاملة عمران وبيوت. تعال. ولأنه المدينة قديمة وتضاريسها وتفاصيلها تاريخية، اتصور فيها أعمال عالمية زي باشن اوف ذا كرايست كذا، اللي هو حق المسيح كذا، صوروا والله هذا مكان جدا مناسب. كوانتم اوف سولس حق جيمس بوند كمان اتصور هناك، غير الأفلام والمسلسلات العالمية، غير كمان الأفلام المرعبة يا صاحبي كان لها نصيب كبير جدا. في المرتبة التاسعة فوردلانديا. هنري فورد مؤسس شركة سيارات فورد في أواخر العشرينات جاته فكرة كده حريقة، ليش ما نبني مدينة كاملة يكون فيها تصنيع للكفرات حقتنا؟ وعشان حفاظا للبيئة أول شيء نسويه بعيد عن أمريكا، نروح البرازيل، أعتقد هناك أمورهم تمام، وبعدين نزرع أشجار عشان البيئة. هي الصراحة أشجار المطاط اللي حنستخدمها في الكفرات، أمازون برازيل حيحافظ على الطبيعة يا شيخ، أوفر وأذكى وأرخص وكمان قريب من عندنا. يعني أسمع الخطة حريقة. أبنوا يا شباب 7 مليون شجرة. لا هي لازم الله يسلمك تكون بعيدة عن بعض، ما ينفع تكون لاصقة جنب بعض الأشجار. حبني يا عمي لا تصقهم في بعض أكتر شيء، 7 مليون نبغى كاملة. لا هي أشجار المطاط لازم يبني لك أزرع. أنا قاعد حط يلا بسرعة قدامي يلا. وفعلا يا حبيبي الحياة الوردية بدأت، اتعمرت مدارس مستشفى وبيوت للعمال ومراقص، كل شيء بالنظام الأمريكي. وما كده البرازيليين حينبسطوا يعني إيش؟ للأسف لا ما انبسطوا أبدا. هذا اللي كان شايفه فورد. العمال البرازيليين بدأوا يعصبوا وبدأوا يطفشوا من النظام. بيش اللي أنا ألبس كده وأسوي كل هذا وفوق ده كل الشجر عدم المرض، وعشان أنا قاعد أقول لك يا حبيبي بعدهم عن بعض تقول لي لصقهم خرب. تسكتهم ببرجر مو مشكلة، يشيلوا الشجر ويزرعوه مرة ثانية. كمان حتتحكموا ايش ناكل كذا يا حبيبي. المهم ما عجبهم الوضع، وفعلا يا حبيبي قاموا كذا عملوا اضراب كذا اللي ما حنشتغل انتوا الامريكان يلا برا كذا، وخلوهم يفقعوا في الغابه يا حبيبي، وتدخل الجيش البرازيلي وحوسه. العمال كلهم هجروا المدينه، وفي الفتره الحاليه اللي عايشين هناك هم الخفافيش فقط كذا اللي تقدر تروح في اي مكان. It was an epic adventure and in the end an epic failure. عاد لو تدخل المستشفى اللي هناك قسما بالله سايلنت هيل، والله كذا صار بدل ما هو حلم فورد صار كابوسه المرعب. في المرتبة الثامنة مدينة هو توان. المدينة هذه تبعد حوالي 65 كيلومتر عن مدينة شنغهاي. صراحة موقعها استراتيجي، اسمع مو بس استراتيجي يا أخي، خلاب وجميل جدا، على جبل ومطلع على بحر، وسكانها كذا كلهم صيادي أسماك كذا، شيء جدا لطيف.
يا أخي شوف الجمال يا أخي، كذا خضار وبحر وشيء رهيب، ما أنت داري هم ليش أساساً هجروها. But gradually, there were fewer and fewer fish in the bay, and the villagers could no longer keep up with the big boats from Shanghai. So they left the village in search of a better life. ايوه بالضبط، المدينة كانت بعيدة وكان جدا صعب يوصل لها خدمات، لا فيها لا شوارع ولا كهرباء ولا غاز ولا حاجة يا حبيبي، حتى الموية ما واصلت لها، وعشان توصل لهناك كان جدا صعب، يبغى لك كده ساعتين عبال ما تنزل بس من فوق الجبل. في الفترة الحالية صار في إقبال كذا، صاروا الناس كذا والله شوف الخضار والطبيعة هذه كذا، صاروا في سياح ينزلوا كذا للمدينة المهجورة هذه. قامت الحكومة الصينية قالت كيف في سياح؟ لا خلاص احنا حنضيف خدمات لهذه المدينة 3 يورو للدخول و3 يورو عشان تصيد الأسماك. يعني كيف نترزق يعني منكم؟ تبوا سبهلة، هي مهجورة صح بس بإشرافنا. في المرتبة السابعة مدينة بودي، مدينة وكأنها موقع من مواقع ريد ديد ريدمشن، والله كذا أجواء الويست الأمريكي كذا، بس إنها مهجورة. في عام 1876 ميلادية اكتشفوا ذهب مدفون في هذه المنطقة، وبدأت الناس من كل حد وصوب تجي كذا، كل الكاوبويز كذا جايين زي المجانين يا حبيبي، وصل عددهم أكثر من 10,000 شخص كذا، اللي بناله بيت، اللي بناله كذا هذا والله هذه المنطقة حقتي بسوي هنا بنك، واللي سواله كنائس كذا، مدينة كاملة. شوف ذهب يا حبيبي. وفعلا على وقتها طلعوا ثروات فوق الملايين من الدولارات. وفي عام 1920 يا خوي الذهب خلص خلاص، المناجم ما في، يعني خلاص ايش حنسوي؟ فكل واحد كذا ماسك الكوريك حقه، يعني كيف يا شباب دحين صار الوضع صحراء وما في شيء، فكيف نديها الانسحاب؟ طيب وخرجوا سحبوا على المكان ده ولا كأنه كان موجود كذا، وسابوه زي ما هو. وفي الستينات الحكومة الأمريكية سجلت مدينة بودي كمعلم تاريخي. خوي ألحق مدينة بودي، تلقى لك هناك آرثر مورغان، وممكن تطلع لك بشوية ذهبات هذا وجهي لو لقيت شيء. في المرتبة السادسة برج الباباس، الشركة التركية العقارية ساروت قررت تعمل مشروع ولا في الأحلام. حنبني مدينة مكونة من أكثر من 730 بيت. بيت؟ لا يا حبيبي، قصر، وكل قصر شكله زي قصور ديزني، تعرف هذا اللي كده شكله كده وطالع له شيء جدا روعة. وسعر البيت الواحد تتراوح قيمته ما بين 400 ل 500 ألف دولار. يا حبيبي قصر الأحلام هذا. وفعلا قدروا يبيعوا أكثر من 350 بيت أو قلعة، وكثيرين من العرب اشتروا هناك. خلاص مشروع الأحلام، بس المشروع ما تنفذ عنقب والله، يعني مع نزول أسعار النفط والليرة التركية طاحت بأكثر من 28% من قيمتها، فالشركة أدتها وضعية الخرشة كذا، اللي يعني ما عشان ما نقدر، فحنرجع لك فلوسك بعد لما ربنا يريد. The economic situation in Turkey is clearly bad. The economy is retracting, the lira falling. وفعلا المدينة صايرة أكثر شيء مرعب كذا، قصور كلها تشبه بعض زي حق ديزني، ومهجورة ما فيها ولا أي أحد كذا. أنت كان حلمك تعيش في بيت ميكي ماوس صار الوضع تعال تبي بيت ميكي مسمس تعال. في المرتبة الخامسة جزيرة نورث براذر. مين يصدق يا حبيبي انه في نيويورك المدينة التي لا تنام في جزيرة مهجورة ومسحوب عليها لأكثر من 50 سنة. قبل أكثر من 130 سنة بنوا مستشفيات خاصة على هذه الجزيرة، وكانت مخصصة للناس اللي كده عندهم أمراض خطيرة، دفهم وديهم هناك، وكانوا يسووا عليهم تجارب خطيرة وأشياء يا لطيف، واغلبهم ماتوا اساسا. بعدين متى الجزيره رجعت اشتغلت تاني مظبوط كذا مع نهايه الحرب العالميه الثانيه، خصصوا هذه المستشفيات للجنود كذا، اللي اوكي الجنود دول اللي شو نسوي؟ نعالجهم هناك. بعدها بفتره صارت للمدمنين حقون المخدرات، ووقتها طلعت اخبار انهم ياخذوا هذول كلهم المرضى دول يعذبوهم ويقتلوهم وكذا، يعملوا عليهم تجارب وخلاص. بعدين اخر شيء خلاص الجزيره تقفلت نهائيا عام 1963. تخيل اكثر من 20 مبنى مهول كذا كلها مهجوره وبشكل جدا مرعب. وطبعا المرعب اكثر انك انت تروح هناك تلاقي على الجدران تلاقي كتابات للمرضى انه كذا نبغى مساعده وكذا، فتخيل مين كان ساكن اصلا قبل الهجران ده. يعني بالله ايش في شيء مرعب اكثر من كذا؟ والله كذا يعني ما اعرف اذا في شيء ثاني، بس انا على فكره ما اخاف يعني لو توصل الحلقه هذه 500 ألف لايك اقنع لكم وائل وفارس ونجم يقضوا لهم ليله هناك في المستشفى.
المرتبة الرابعة مدينة كولمانسكوب. هذه التاون أو هذه القرية منطقة صحراوية صغيرة في دولة ناميبا. في عام 1908 الألمان اكتشفوا في هذه المنطقة ألماس بكمية مخيفة، يعني ميزانيات دول يا حبيبي. بعدها كده تجننوا والله، بنوا لهم مدينة زي ذراك عقبودي، بس كده سووا شيء ليفل مختلف، يعني على ليفل الناس على وقتها، سووا كأنها جنة الأثرياء. سكنوا فيها تقريبا 1000 شخص، بنوا فيها مدارس، مستشفيات ضخمة، صالات سينما، مصنع ثلج، كافيك ديسكو، كده فلة ما بعدها فلة. الألمان عاشوا هنا إلى الخمسينات، بعد ما شفطوا كل الألماس اللي في الأرض، فقعوا تركوا المكان زي ما هو. لما حكومة ناميبا كده طالبوا بتعويضات من الألمان، شباب انتوا سحبتوا الألماس كله، انتوا ألماس هالشيء؟ ما عندنا، ما فينا ولا الماس ولا شيء، احنا جينا هنا كان مصيف لينا ومشينا، ما في. ولأنه البلدة مكانها صحراوي، فلما انهجرت ما تعبت أشجار وخضار، تعبت رمال لدرجة يا حبيبي ما يمديك تمشي كويس في المنطقة. وعشان الأماكن الغريبة دي كثير من الوثائقيات تصورت هناك في ذيك القرية، ومو بس كده، كانوا ياخذوا كده لقطات جمالية، أماكن غريبة من حول العالم. هم الألمان سحبوا الفلوس بس اتفرج. للأمانة منظر صراحة مرة غريب، ويعني يستاهل انك تروح له. وعلى فكرة في قرية صغيرة في الإمارات أتوقع اسمها المدام أو المدام، أنا صراحة ما بقول الاسم صح، يمكن يقول انها مهجورة وبنفس الطريقة كده مليانة رمال، فاللي يعرف عنها معلومات اكتب لنا تحت في التعليقات نثبتها يا شباب. في المرتبة الثالثة جزيرة هاشيما. قبل أكثر من 200 سنة اكتشفت مناجم الفحم بالهبل على هذه الجزيرة اليابانية، بس ما كان فيه اهتمام كبير من الحكومة انه احنا نستثمر في ذا المكان. وهنا جات شركة ميتسوبيشي قالت الموضوع عندي يا شباب، في شيء في بطن الأرض نشفط أبوه شفط ما عليكم. بس المشكلة انه تعدين الفحم او استخراجه على وقتها كان شوية صعب، من ليفل الصعوبة استخراج الفحم كده كل يوم يموت له كده شخص شخصين كده، عشان يعني الوضع مزري يعني. بس بعد الحرب العالمية الثانية اليابانيين كده غصبوا أسرى الحرب اللي هم من الكوريين والصينيين كده، اللي هي خرج فحم جيب هنا كده، شغلوهم ليل نهار، بنوا لهم هناك يلا انتوا اشتغلوا هناك. من قوة العذاب ماتوا أكثر من 1300 شخص على الجزيرة، متخيل كده، وخلاص يلا انتوا فلوا هناك يا شباب. في عام 60 ميلادي اكتشفوا البترول، فشوية بدأ ينسحب على الفحم يا خوي، وبالمرة خلاص الجزيرة يعني بكبرى ايش يودينا هناك يا شباب. وفعلا اتقفلت عام 74 وانهجرت مدينة بكبرى على جزيرة الباتل شيب. بعد ما كانت مأهولة لأكثر من 80 سنة. انت متخيل جزيرة فيها كافة المرافق، بنيان، كل شيء كده موجود. مو بس كده، ترى على فكرة الجزيرة دي تصورت فيها أعمال سينمائية مرة كثير، زي الفيلم الكوري باتل شيب آيلاند وفيلم سكاي فول. الجزيرة انفتحت للسياح عام 2009، ومن كثر ما الناس كده طاحت في الجزيرة قاموا سجلوها كموقع تراثي في اليونسكو. في المرتبة الثانية مدينة فاروشا. تخيل مدينة كانت تستقطب نجوم الفن من حول العالم، السياح يقبلوا عليها يا راجل كأنها لوس أنجلس وسانتوريني وغيرها من المدن المطلة على البحر. فاروشا القبرصية في السبعينات كانت تعتبر من أقوى المدن السياحية والترفيهية في العالم، كان كده فيها أرقى وأطلق الفنادق من حول العالم، والشاطئ يا حبيبي إيش أحلى من كده ما في يا عمي. لكن للأسف الحرب سببت هذه الهجرة. باختصار دولة قبرص عانت من الحرب ما بين الأتراك واليونانيين، بعد ما حاول اليونانيين الانقلاب على الرئيس التركي هناك لكنه فشل، قام نزل الجيش التركي كده عام 74 وهاتك يا حرب بينهم طاق طريق طروخ، وانفصلت البلاد، الأتراك خلاص في الشمال واليونانيين في الجنوب. وبعدين كده الأمم المتحدة سوت كده حد فاصل ما بينهم انه يا شباب كده. ومن الأجزاء اللي بقيت مع الأتراك منطقة فاروشا، بعد خروج أهلها اللي هم أكثر من 39,000 شخص انعزلت المنطقة لحدود الأتراك بسياج وانهجرت 40 سنة. في بيوت على حالها كده أهلها سابوها باللي فيها، معارض سيارات مهجورة، محلات ملابس، يا خوي في طيارة بكبرها مهجورة هناك. المشكلة انه ما يمديك تدخل هناك الا بتصريح من الحكومة التركية، ويقال حاليا ان الحكومة التركية تستعد لفتحها كده للسياح، انه يلا يا رب ما تصير زي حق ديزني يا شباب. في المرتبة الاولى مدينة بريبيات.
طبعا متوقع صدارة هذه المدينة اللي أغلبكم يعرف قصة مأساتها النووية وقصص شيرنوبل، بس معليش سامحوني لازم أقول القصة سريع لأنه في ناس تتابع مراتب ما تعرف زيك يا الجوجل. There has been a nuclear accident in the Soviet Union and the Soviets have admitted that it happened. أحد المحطات النووية التابعة للاتحاد السوفيتي صار فيها خلل في التشغيل الخاص بتبريد وحفظ اليورانيوم المشع. والله جملة مرة صعبة ما أدري كيف قلتها يا شباب. المهم في البداية الحكومة السوفيتية خرشتها كده قالت لا شباب ما في خلل ولا أي حاجة، ما عليكم أنتم كل شيء تمام إن شاء الله. ودبوف يا حبيبي من الحرارة انفجر واحد من المفاعلات النووية وصارت أبدا ما تترجع. خلاص شباب خلاص أخرجوا في إشعاع نووي يا شباب لازم تروحوا خلاص خطر. وكانت أكثر المدن المتضررة هي أقربهم للمحطة اللي هي مدينة بريبيات وهي اللي معانا في القائمة. إخلاء سريع وفضيت المدينة بالكامل في ظرف زمني قياسي. أكثر من 50,000 شخص طلعوا كده مرة بسرعة وتركوا وراهم أشياء مرة كثير. والغريب جدا إنه كل شيء كده على حاله، البيوت، المدارس، الشوارع، كأنه الزمن كده بوب وقف في ذيك اللحظة. كان في ملاهي جديدة على وقتها كان باقي لها 5 أيام وتفتتح، بس إرادة ربك كده خلاص صارت المدينة مدينة أشباح. واليوم أنا هذا المنطقة محظور الدخول لها لأنه لسه فيها إشعاع نووي. وطبعا يا كثر الأعمال اللي صارت على هذه المدينة. أنا أنصحكم تشوفوا مسلسل اسمه شيرنوبل اللي ما شافه، يعني صراحة هو صحيح مروي بمنظور أمريكي بحت بس يعني أهون من الترقيع السوفيتي اللي كان يصير وقتها. وبكذا نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. اكتبوا لنا في التعليقات ايش في مدن مهجورة ما انذكرت في هذه القائمة، واعطونا اقتراحاتكم لقائمة الاسبوع الجاي من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف تحت. الحلقة هذه كانت من اقتراح صديقنا بسام الخليف. ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. 500,000 لايك والله فارس وائل ونجم اقول لكم والله 550 ادف لكم مازن معاهم. يلا